بسم الله الرحمن الرحيم. لدينا تلفاز TCL 32 بوصة. هذا هو موديل التلفاز. تلاحظون به مشكل في خلفية الإضاءة عندما نشغل التلفاز. يشتغل كما تلاحظون. ها هي TCL، لكن الإضاءة لا توجد. سوف نفتح الجهاز إن شاء الله. هذا هو شكل التلفاز من الداخل كما تلاحظون. هو به كارت واحدة، ويبدو أن هذا المكتف الخاص بالليدات منتفخ. سوف أغيره. هذا هو سوكت الليدات. سوف أغير هذا المكتف ونرى النتيجة. هذه هي المكتفات المستبدلة، هي بقيمة 250 فولت 22 ميكروفاراد. اثنان من المكتفات تعطينا 44 ميكروفاراد. أن المكتف الأصلي فهو 200 فولت 33 ميكروفاراد. عوضته بمكتفتين، والآن سوف نجرب. مربوطين على التوازي. بسم الله. لاحظون الليد الأحمر يشتغل. تلاحظون هذا هو التلفاز يشتغل عادي. تلاحظون التلفاز يشتغل عادي. المشكل كان من المكتف فقط، وليس من الليدات كما ترون. هذا هو الماني. والسلام عليكم ورحمة الله. هذه هي المكتفات.